هشرح لكم في الفيديو ده ازاي عملت الموديل بتاع البرفان اللي انا نزلته في البيهانس عندي. ازاي عملت الموديل بتاعه وظبطت الكلام ده كله. الفيديو او البرفان ذات نفسه تقدر تعمله في خلال 15 دقيقة بس، يعني عشان الحاجات اللي حاططها في الفيديو كده هتطول شوية. اسمع على الفيديو للآخر وإن شاء الله تقدر تعمل موديل للبرفان بتاعك ويبقى شبه الموديل ده في أقل من 15 دقيقة. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ الفيديو اللي فات قلت له ان صوت الفيديو واطي، فهحاول نصلح المشكله دي المره دي. المهم ده الانستا بتاعي اللي كان عايز يكلمني عن حاجه، يسالني على حاجه، او حتى لو في مشاكل في الفيديو ابعت لي وانا هحاول اصلحها الفيديو الجاي. المره دي احنا هنعمل موديل لبرودكت على بلندر، واسيب لك برضه في الوصف الموديل الصور اللي انا هاخدها كريفرنس للتصميم. انا عموما عامل فايل ليها يعني. المهم هنبدأ ان احنا نمسح خلينا نفتح جنرال جديد بس الاول. A X A X delete، ونبدأ من الاول خالص. add image reference علشان نضيف صورة. انا عامل فايل اصلا للي احنا هنصممه، هنعمل البرفان ده. هخليه بس ايه 90 درجة، هنا صفر وهنا صفر، هنا بس ايه خليها 90 بس كده. طيب، ده الصورة اللي عندنا او الريفرنس اللي عندنا اللي هنعمل عليه الموديل. آه مش هندقق في التفاصيل اوي عشان ما ناخدش وقت، انا بحاول اعمله في اقل وقت، بس حاضر هحاول اخلصه بسرعة. اد مش كيوب، ونبدأ نشتغل. خلينا ندخل بس على الواير هنا، اللي هو اللي بنشوف منه الواير بتاع الكيوب اللي عندنا، او بنشوف منه الاتشز المؤاخذة بتاعت الكيوب بس، ونحاول نعدله. هنخش على edit مود بنتاب، ونحاول نعدله او نخليه مع البرفان او الرفرس اللي عندنا. طب الاختصارات اللي انا بستخدمها حاليا، انا بستخدم جي زد او اي زد. ايه الفرق؟ الجي بتحرك الفيرتس، اما الاي بتجيب اتنين تانيين. فانا عن نفسي اجيب اي زد تحت كده، وهنا برضو. خليني بس احول اللي هنا لسلكت بوكس، نختار دول اي واي، والاتنين دول اي واي. تمام كده، احنا عملنا ايه جسم البرفان ذات نفسه. اد مش السلندر، شغل السلندر ونصغره لغاية لما يكون زي الريفرنس اللي عندنا. تمام، شيفت دي اسكيب، بعد كده اس سكيل عشان نصغر، وعلشان نعمل الحتة بتاعت الايه، بتاعت الجزء اللي بنرش منه البرفان. تمام. طيب تمام. بعدين اد مش سيلندر تاني، بس المرة دي قبل ما نعمل اي حاجة هتلاقي تحت كده في كلمة اد سيلندر دي، هنختارها وهنغير الفيرتيسز، هنخليها 16. تمام، وهنعمل لها روتيت 90 درجة، ونصغرها ونعمل لها ايه اس واي عشان تبقى عاملة زي دي. تمام. تمام. طبعا ده شكل كروكي، مش ده يعني ده مش ده الشكل بتاعنا اكيد، يعني ده مجرد شكل كروكي لسه هنعدل عليه. نمسك البادي بتاع البرفان اس اكس عشان نصغره، وكده زي الفل. تعالى بقى نشتغل على الايه، على الاطراف. طبعا الاطراف بتاعت البادي بتاعت البرفان اطراف حادة، وعلشان نحل دي لازم نعمل الاطراف دي بيفل. بيفل بنعمله ازاي هنا في بلندر؟ شايف انت الاطراف اللي هنا اللي هي نازله كده دي؟ شوف، نازله كده دي، هنعملها ازاي؟ هندخل على edit مود، نحول على الايدج، ونختار الايدج تمام بتاعة التصميم، شيفت وبعد كده كليك، او ممكن الت شيفت الت شيفت الت شيفت. كده اخترنا كلها، بعد كده ايه
شيفت بي. بس كده عملنا البيفل اللي هنا. برضو تحت الت شيفت الت شيفت الت شيفت الت شيفت، واعمل كنترول بي عشان اعمل البيفل. تمام، بس زي الفل كده. طيب احنا كده عملنا البادي، بس برضو مش شكله كويس كفاية. الاول هندي بس كام لوب كات هنا كده. انا بس اوسع الصورة كده وهدي مثلا ورا شوية. حاجة في البلندر ان انت حاول تعامل اي حاجة عندك في بلندر على اساس ان هي زي الاسمنت، واللي عشان تصب في اي مكان لازم يكون ليه زي حاجات مساعدة، او زي عمود مساعد. فالعمود المساعد اللي هنا اللي عندنا هو اللوب كات، اللي انت بتزوده او بتنقصه علشان يقدر يمسك البادي اللي عندك. فاحنا نعمل كنترول ار ونخلي مثلا 9، نضغط 9 على الكيبورد. شفت الاصفر الكتير اللي عمله ده احنا محتاجينه. طيب، وهنعمل هنا برضو. تمام، ثانية واحدة. كنترول ار ونحط هنا 9. تمام، وبرضو تحت هنا كنترول ار، مؤاخذة كنترول ار 9، وبرضو اسكيب ونت. طيب احنا ليه عملنا كده؟ ما كان شكل البرفان يبقى عادي برضه. لان احنا هندي للبرفان سب ديفيجن سيرفيس، وهنزود الليفل بتاع الفيبورت شويه، وهنديها شيد اوتو سموث. اللي احنا عملناه ان احنا لو شلنا اللوب كاتس اللي احنا كنا حاطيناها وصممنا البرفان من غير اللوب كات اللي احنا حطيناها حوالين البرفان دي، وعملنا سب ديفيجن، هتلاقي عندك الشكل اتغير. احنا نروح بايد لي اد مش كيوب، وتعالى كده ندي الكيوب ده كده سب ديفيجن. بص كده اللي هيحصل. بص شكله عامل ازاي. ده بسبب ان احنا ما اديناش لوب كات. لو تلاحظ كده، لو عملنا اديت لوب كات دلوقتي، بص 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 تاني، شفت الشكل بيتعدل ازاي. فده اللي بيخلينا ايه نضيف لوب كاتس في البادي بتاع البرفان. طيب احنا خلصنا من البادي بتاع البرفان، خلينا نعمل ايه الجزئيه اللي هنا دي. طيب، هنديها اد موديفاير سب ديفيجن. طب ما تعليش الليفل على 2. وليه بقول كده؟ لان انت مش هتحتاج اكتر من كده، لان انت لو عليته الجهاز هيبدأ يخرف معاك، لان السب ديفيجن ده يعني تقيل شويه، وبيستخدم الجي بي يو اللي هو كارت الشاشه يعني. فمش محتاجين ان احنا ندي اكتر من 2. طيب، كل اللي احنا عملناه ان هرجع تاني، ارجع خلينا اوصف له. كنترول ار، كنترول ار لتحت، كنترول ار لفوق، كنترول ار لتحت عشان يديها لوب كاتس. بعد كده شيد اوتو سموث ونطلع كده. احنا عملنا الجزء اللي هنا ده. طيب، الجزء اللي بين البرفان وبين بتاع اللي هو انا مندورش منه ده، برضه هنعمل نفس الطريقه سب ديفيجن. كنت اديت مود، كنترول ار كنترول ار كنترول ار كنترول ار، وبعد كده شيد اوتو سموث ونطلع. وكده احنا خلصنا الجزئين دول. طيب، لو تلاحظ عندك هنا في جزء فوق البرفان، تمام، ازاز، فوق الحته دي، فوق الحته اللي هنرش منها. هنعملها ازاي دي بقى؟ سهله، بسيطه. خلينا نشيل بس ده الاول. اد مش سيركل المره دي، والسيركل بيجي فاضي ما بيجيش مليان، يعني كده بيجي كده، ما بيجيش جواه الحاجه. فاحنا هنعمل له فيل، بس الاول قبل ما نعمل له فيل هنوسطنه كده. تمام، ونعمل اي، نخش على مود ونعمل له اي، ونحاول ان احنا نعمله على قد الجزء ده بس. اوكي، اي زد. انا اعتقد كده كويس، كده كويس. هنختار بس اللوب كاتس اللي هنا دول، اسمه هنختار الايدجز اللي هنا دول عن طريق الت كليك، بعدين كنترول اف جريد فيل، وهندي موديفاير سب ديفيجن ليفل 1 والشيد اوتو سموث. تمام، ونرجع تاني للافندي بتاعنا ده هنا، خليه هنا. بس كده احنا خلصنا كل حاجه، فاضل بس الايه اللي فوق ده. هنعمله ازاي؟ هنحدد الفيس بتاع دي والفيس بتاع دي. من هنا نحط على الاكس كده مثلا. تمام،
اه اوكي ماشي، ثواني في غلط بس عندنا. هختار فيس واحد بس، ان هو ايه مينفعش تختار اكتر من فيس. اي تمام كده. اس كده كويس، انا كده كويس. ونفس الكلام هنا برضو. اي اس، بس زي الفل كده. ممكن نعمل ايه اس كده، ايه نكبرها سكيل شوية وننزلها هنا في النص. الشكل ده كله هيتعدل يا جماعة، بس احنا بس ايه يعني لسه بنقول يا هادي. تمام. اس عملنا، انا عملت اس اكس يا جماعة، اس اكس عشان نكبرها شوية كده. وشكلها تمام. طب دي الوحيدة اللي مش هنعمل لها. طيب في كمان حاجة عايزين نضيفها، في زي دايرة هنا كده، في زي دايرة او زي دايرة حوالين الجزء ده، البادي ده. هنعملها ازاي؟ هنعملها باد مش، وهنضيف حاجة اسمها اللي هي التروس دي، شايفها التروس اهي، جات لنا على طول جاهزة، مش محتاجين نتعب في حاجة. نخش بس الايديت مود هنا، ونحاول ننزلها على قد الموديل او الريفرنس اللي عندنا كده اهو. بس زي الفل. هنديها بس شدة سموث وخلاص كده، مش محتاجين نديها شوب ديفيجن ولا نعدل في اللوكات ولا اي حاجة. طيب احنا كده خلصنا من موديل البرفان ذات نفسه. تمام. دي بس عايز اعمل لها اس زد شوية كده اهو. تمام. طيب فاضل لنا ايه بقى؟ فاضل لنا احنا ان احنا نحط الماتيريال بتاعة البرفان. هنخش على الشيدنج مود. تمام. وتحاول تركز معايا في الجزء ده، لان الجزء ده مثلا فيه لعب كتير. الاول بس خلينا احول الريندر من سايكلز الايفي، هرندر على سايكلز. معلش المرة دي لو جهازك تقيل حاول تعمل الاعدادات اللي بقولك عليها دي. هتحول من سي بي يو لجي بي يو كومباتيتد، ونخلي الماكس سامبل 128 هنا وهنا 128، وهتخلي اللايف باس دي 8. تمام. و آه بس يعني دي الاعدادات اللي ممكن تعملها اللي تخفف الريندر شويه. هندي بس هنا ايه اللي احنا شرحناه في المره اللي فاتت، هندي environment texture open local program file blender foundation 4.2 4.2 data file studio light وورلد. ونختار اي واحده من الايه من ال HDR دي، وليكن مثلا نختار دي مثلا، ونحول على السايكلز بس كده. اد مش بلان هننزلها لتحت كده بالجي عشان نقدر نشوف بس ايه الموديل بتاعنا. والبرفان اللي عندنا ده او البادي بتاع البرفان ذات نفسه هنديه ماتيريال، وهنخش على الترانسميشن هنخليها 1، والرفنس نخليها 0، ونعمل كنترول سي في او او ان احنا نعمل ثانية واحدة امسحها بس، او ان احنا نعمل شيفت دي اسكيب ونعمل سكيل بقى. طب ايه اللي انا اعمله هنا؟ ان انا هحاول ادخل بس جزء كده من البرفان جوه. تمام. وتعمل بقى كنترول او شيفت دي تاني اسكيب، ونصغرها بقى المرة دي جوه شوية قوي. بس المرة دي ايه هنشيل الرفنس بتاعتها والترانسميشن، وهنعدلها في الايديت مود بالبروبوشنال ايديتنج. خلينا بس ايه اعدل عليها لوحدها، خط سلاش بروبوشنال ايديتنج اللي هي اللي فوق دي. نختار ايه دي كده مثلا كده دول. هنحاول بس نخليها زي ايه زي السائل كده، يعني ما نخليهاش قطعة واحدة كده مثلا، كده زي الفل. ايوه كده زي الفل اهو. خلينا بس ايه تي، وندخلها في النص شوية كده اهو. طيب كده كله تمام. بس ايه، هنا خلينا بس نقلل الرفنس هنا، وهنا الترانسميشن. الكيوب اللي جوه خالص اللي احنا عملناه بالبروبوشنال ايديتنج، اتاكد ان احنا شلنا الترانسميشن وشلنا الرفنس بتاعه، علشان احنا لسه ايه هنخليه هو السائل يعني. الجزء ده هنخليه سائل. تمام. استنى، في مشكلة. هنعمل بس كوبي ده،
وهنشيل نشوف نحط ترانزميشن هنا لان هي اتشالت. ترانزميشن اهو، والرفنس اهو، نفس الكلام برضو في الكيوب الاول والكيوب التاني. اتاكد ان الكيوب الاول والكيوب التاني الاتنين مفعلين فيهم الترانزميشن والرفنس زيرو. طيب بالنسبه بقى للسائل اللي هنحطه جوه، عايزين نديه ماتيريال السائل. طيب طيب هنديه ماتيريال السائل ازاي؟ عن طريق ان احنا هنعمل له كولر رامب. كولر رامب يعني هنشد من هنا كده من البيس كولر، ونسيبه ونكتب ايه؟ اوكي كولر. كولر فين؟ كولر رامب. كولر رامب اهي. تمام. ونحط الالوان بتاعه البرفان اللي احنا عايزينها، اللي هي مثلا برتقاني واصفر، ونقعد نلعب بيه يعني مثلا لغايه لما يطلع لنا ايه اللون اللي احنا عايزينه، وليكن ده مثلا. تمام. طبعا احنا لو جينا نحطه جوه البرفان بتاعنا بقى خلاص يعني، احنا كده المفروض خلصنا. الشكل هيطلع عندك غريب. استنى خلينا نعدل شويه عليه كده اهو. هتلاقي عندك الشكل غريب، ده سبب ان احنا مديناش ماتيريال كويسه للبرفان عشان تشبه اللي ورا ده كده. طيب بعدين هعمل نسخة تانية من هنزود السائل قلت بتاع لك البرفان، ادخله جوه ونقلل السائل الرفنس يعني شويه، يعني في اتنين من الكيوب اللي احنا عملناه في الشكل بقى السائل جوه احسن، بعض، بس برضه مش اللي احنا ايه، عشان بس ايه مش اللي احنا لو عايزينه. في غلط مثلا طالع من ناحية داخل من ناحية يظبطه. شايف شكله عامل ازاي دلوقتي؟ شكله بقى تمام يعني، بقى كويس خلاص كده يعني. يعني لسه السائل غير كده بس تمام. الايه الالوان. هنعمل بقى الماتيريال بتاعت الايه كده بتاعت اهو، المكان اللي بترش منه البرفان كده اهو. والغطا، والمكان اللي هنحط فيه الدايرة والحاجات دي كلها هنعمل لها ماتيريال ميتاليك ورفنس قليلين. والجزء ده هنعمله بالترانسميشن لانه هو ازاز زي ما هو مكتوب بره، بس المره دي الرفنس هنقليه، هنخليه عاليه شويه عشان هو في الريفرنس اللي عندنا برضه نفس الكلام. والجزء ده برضه هنديله ترانسميشن ونقلل الرفنس. اوكي انا غلطت في دي، بس خلينا نشيلها ديليت اهو. اوكي. طب والجزء اللي فوق ده برضه هنديله رفنس صفر وترانسميشن. بس قبل ما نعمل كده الجزء اللي هنا ده بتاع الرش بتاع البرفان هنديه نفس الماتيريال، اللي هي الماتيريال بتاعة البادي ذات نفسه اللي احنا كنا لسه بنعدل عليه من شوية. البادي بتاع الجزء اللي تحت ده، اللي هو في حالتنا ماتيريال رقم 4. فين مش ده ماتيريال رقم 4؟ تمام اهو، ماتيريال رقم 4. بس هتبان لما احنا بقى ندي للسلندر اللي فوق ده بقى الاساس بتاعه. هنلاقي الرفنس على 0، ترانزميشن نخليه على 1. الشكل ده تمام زي الفل. خلي بس الجزء اللي تحت ده يبان شوية. انا هنزود الرفنس شوية صغيرين بس مش قوي عشان ما يبص منا كده مثلا. كده كويس. طيب تمام زي الفل. شكله كده كويس. بس ايه هنضيف اللوجو بتاع البرفان. انا حاطه برضو مع الفايل بتاع الريفرنس. خلينا 90 ب90، احاول اخليه يعني ايه زي اللي في الصورة ورا كده في النص كده. تمام. هنا مثلا خلينا ايه 80، هخلي 90، خليهم كلهم 90 يعني. هنخليهم كلهم 90. اوكي خلي دي 90. وبدل ما هنقعد نسقها ونرجعها لورا وكده، يعني بدل ما انت تقعد تعملها يدوي كده عشان تحاول تدخلها جوه الازازة، في موديفاير هيسهل عليك الدنيا. موديفاير هيركب اللوجو على الازازة على طول، بدل ما انت تقعد تعملها يدوي بالشكل ده. موديفاير اسمه شرينك راب اهو. شرينك راب. وهناخد البتاعة دي نحطها في الازازة وبس، هيلزق لي اللوجو. وبس كده يا معلم، كده انت عملت لك البرفان بتاعك، موديل البرفان
في اقل حرفيا من 15 دقيقة. آه، طبعا ده مش بالتفصيل، يعني انت لو عايز تضيف تفاصيل وكده ده حاجة تخصك انت تقعد تعدل عليه. بس دي يعني دي حاجة يعني نص نص كده، حاجة بدائية. لو عجبتك فكرة الفيديو كده وعايز حاجة بقى جودة عالية بقى زي اللي أنا كنت عملتها عندي ونزلتها في الموقع بتاع البيهانس بتاعي، وعايز شرح لها بالتفصيل، اكتب لي تحت في الكومنتات. بس الفيديو ممكن يطول، يعني ممكن يبقى يقعد ساعة مثلا، ساعة ونص، لأن الموديل ذات نفسه بياخد وقت. يعني ده موديل نص نص. أما لو عايز موديل بقى كامل بتفاصيله بقى، بالسائل اللي جوه، بالفوق اللي هو النص اللي نازل النص اللي طالع بقى، والتفاصيل الجامدة دي، هتاخد وقت في الشرح جامد. فلو عايز نعمل شرح ليها اكتب لي تحت في الكومنتات. وبس كده انت يا سيدي عملت اول برودكت ليك في بلندر في اقل من 15 دقيقة. حاول ان انت تعمل، يعني بعد ما تخلص الفيديو حاول ان انت تتفرج عليه مرة تانية لو عايز، او تنفذ وتحاول تجرب تعمله لنفسك. ان هو ده الحاجة الوحيدة اللي تخليك كويس في بلندر، ان انت تعمل الحاجة بنفسك اكتر من مرة لغاية لما ايه ايدك تاخد على البرنامج. بس انا مستعد شوية في السائل ده عشان يطلع صورة كويسة. بس خلاص كده، كده انت عندك الموديل زي الفل زي اللي في الصورة. طبعا ممكن تضيف شوية إضاءة عشان تحسن الشكل، لأنه كده من غير إضاءة احنا كده معتمدين على الإضاءة اللي هي بتاعة ال HDR. لو عايز تحط إضاءة وظل وكده ممكن. بس كده يا سيدي هترندر وخلاص. ترندر وتظبط نفسك وأمورك وكده، خلاص انت كده عملت البرفان بتاعك. طبعا الشكل ممكن تعدل عليه لو عايز، وممكن تضيف إضاءة زي ما أنا قلت لك قبل كده، والشكل هيطلع أحسن من كده بكتير.